عجوزتي كانت صايمه وتشهات الطاكوس البسكري وانا ما حبيتش نخليه لها في قلبها، نط درتو وشاركت معكم الوصفة. ولا راكم حابين تعرفوا رايها تبعوا الفيديو حتى الاخر. انا بالنسبة لي عجبني بزاف بزاف. للوصفه راح ندير الورق تاع الشخشوخه اللي مولفين نديروهم. درت كيله معمره حتى للفم تاع سميد يكون رطب مع نص كيله تاع الفرينة. انا استعملت un bol يكون كبير، زدت عليهم مغرف صغيرة تاع الملح وبديت نطم بالماء كيما راكم تشوفوا. خليتهم تعجنوا لي مده 10 دقائق وحتى تحصلت على عجينه تكون طرية و élastique بهذا الشكل. سقمتها هكا برك شوية بيديا، لقيتها معجونه الحمد لله. من بعد قرصتها دويرات كيما راكم تشوفوا وحطيتهم dans un plateau يكون فيه شوية تاع الزيت. هكذا كملتهم كامل بنفس الطريقة وبديت نفتحهم فوق papier cuisson. ما تنسوش مور ما تقرصوهم تخلوهم مده نص ساعة يريحوا باش هكا يعطوكم الطوع كي تكونوا تفتحوا فيهم. فتحتهم رقاق بهذه الطريقة وحطيتهم فوق الطاجين تاعي اللي كان سخون، وما تنسوش بلي يطيبوا على نار تكون هادية ماشي زايدة. قلبتها من ال côté الاخر كما راكم تشوفوا، نشفوا برك ماشي حتى تحمروا، وكملتهم كامل بنفس الطريقة وتحصلت على هاد الورق اللي بزاف هايلين. دوكا نروحوا للحشو اللي راح ندير فيه. صدر تاع الدجاج يكون كبير، قطعتهم petits morceaux، درت سكنجبير، كركم، فلفل كحل، توابل الدجاج، فلفل عكري، ودرت la moutarde والملح ما ننساوهش. تقدروا تنكهوهم باي épices يعني تحبوه يكون زيادة. خلطهم كامل هكا بنفس الطريقة وتخلوهم ماذا بكم مده ربع ساعة باش هكا يتشربوا مليح هذيك التتبيله. من بعد درت شوية زيت في المقله ودرت عليهم حبه فلفل تكون حارة مع حبه فلفل تكون حلوة، خلطهم مليح مع بعض وزدت عليهم وحده تاع البصل كنت قطعتها صغيرة تانيك، خليتهم حتى بداو يدبالوا وحطيت عليهم هذاك الدجاج من الفوق وخليتهم هكذا على نار هادية حتى طاب لي مليح هذاك الدجاج. وتقدروا تانيك تحمروهم، تزيدوا للنار وتحمروهم هكذا كيما درت انا بهذه الطريقة وجاو بزاف بنان. وتقدروا تزيدوا لهم مغرف كبير تاع الهريسه. شديت الورق تاعي دهنتهم بفرماج تاع الطلي، تحبوا تانيك تزيدوا الهريسه. انا في الدار ما ياكلوهاش، même عجوزتي قالت لي خلي انا في الساندويتش تاعي ندير له شوية تاع الحميص parce que يجي بزاف بنين surtout الحميص الحار. رابيت شوية فرماج، تحبوا تزيدوا les frites انا ما درت لهاش. وبريسيتهم فوق الطاجين، وقبل ما تبريسيهم فوق الطاجين عاودوا رجعوهم شوية للمقله هكذايا باش يدوا لكم هاد التحميره شابه. كما راكم تلاحظوا جاو مقرمشين بزاف بنان، وواحد البنه ما نحكي لكمش. هاد الطاكوس البسكري اختراع بزاف بزاف عجبني، وسمعوا راي عجوزتي فيه. الطاكوس البسكري تاعك مامي. طاب يعطيك الصحة بنتي، شهيتو هضرت برك راح دارتو أمينة. إن شاء الله ربي يحفظك، ربي يسترك. الله يسلمك. هيا دوقي وعطينا. ربي يرزقك كل ما تحبي إن شاء الله. بسم الله. هاوليك الله يبارك أو شهي. ما كنت صايمة، الأجر راكي ديتيه معايا أمينة. الله يسلمك. إن شاء الله يعطيك الصحة. هاوليك بسم الله. هايل هايل هايل. بصحتك مامي. الله يسلمك بنتي ويعطيك الصحة مرة أخرى.